كنت عم بسرج حاطط الجيمي، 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 كنت عم بسرج حاطط الجيمي. يوب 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 يوب. لا ايش في؟ زادونا الراتب، لك رفعوا الراتب 4 اضعاف، لك طلع المصاري، لك بكره بشهرين بتجوز. ابو شو كتار، لا انا شهيتني اكون موظف. شم شم. هاجو لك روح جبنا اغراض على السريع. يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. فوت. معلم قلت لك فول، مو تلزق بالدبو. حبيبي اعطيني 100,000 بدك فول دبو، ارتفعت الجمارك وغلي البنزين. شو كني ما في غنى ولا قهوة؟ شو نسيان انه رفعوا الرواتب؟ إيه شو يعني؟ هلا بتشوف شو يعني. كاستين شاي ب50,000؟ إيه شو هالشاي مستورد من المريخ؟ شو استاذ عم تنكت؟ لو ما جاي من المريخ. مشينا على مثل اذا زودوا الرواتب بنزود الطرابيش. يعطيك العافية معلم. بالسلامة. اعطينا ب 10,000 بلافة. تمام. ليه معلم قصة بالبلافة؟ خالص معلم مو اخذته؟ لك شو خالص؟ ما اخذت شيء. وانت اكلت قرص فلافل؟ ايه. القرص صار ب 10,000. العمى اذا القرص صار ب 10,000 ايه تجوز. شلونك دكتور؟ دكتور انا معي السكر، اعطيني شيء ينزل السكر. يلا تكرم، تفضل حقه 20,000. دكتور قلت لك انا معي السكر، ما معي البنك المركزي. احجي الاسعار ما هي من عنا، غلي الجمرك وكل الادويه غلي. لا ما الاسعار بتجيب الضغط، كنا بالسكر صرنا بالضغط. شلونك خالو؟ اهلين خالو. طمنا عنك. الحمد لله. ليه ما عم تجي لعندي؟ خلص فهمت عليك، مسوك. ايش شو ألف خالو؟ دفعت جمارك. انت كده صرت 1000 بالجمارك؟ سوق. طب من ايدك. قلنا كيلو من هي. موقفين البيع. طيب من هي؟ ما بقول لك موقفين البيع. طيب ادوق. لك دوق خلصني. لك وبعدين معكم انتو يا ابو وينك؟ ايش في؟ رفعوا الرواتب. لك ليش ما عم بترد؟ لك قوم حجي قوم.